السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد العدس بالطريقة ديالي، ورافقت مع هاد la salade هادي. وخليكم معايا خوتي باش تشوفوا المقادير والطريقة ديال التحضير مع خبيز ديال الدار. وقبل ما نبدا خوتي، تنتمنى تشاركوني في اللي ما مشاركش معايا يشارك معايا في القناه، وشكرا لكم بزاف. وخليكم معايا خوتي. هنايا عندي 3 الكيسان ديال العدس اللي غادي نديرهم في هذيك الجبانه وغادي نغسلوه مزيان، راه منقي من طبيعة الحال نقيته. درت 3 الكيسان بالعبار وغادي نغسلو مزيان باش الا كانت فيه الغبرة ولا كان فيه شي حاجة المهم كتحيد، كنغسلو مزيان تيولي الماء ابيض. صافي، من بعد ما غسلته عندي هنايا 3 فصوص الثومه، 2 مطيشات، واحد البصله كبيرة. غادي نقي هذيك الثومه، غادي نمعسها وغادي نحك هذيك المطيشه حتى هي، كنحيد لها الزريعه ديالها وغادي نحكها وغادي نحك البصله. ومن بعد كنديرهم في الطنجره. صافي، من بعد ما ساليت كلشي تنديرهم في الطنجره وكندير الملحة، معلقه ديال الملحة، الملحة على حسب الذوق. كندير سكينجبير، كندير شوية الخرقوم، كندير البزار، الكمون والفلفله حمراء تحميره، وكندير الزيت واحد نص كاس، ما كاملش نص كاس. صافي، وكندير داكشي تزيد تشحر مزيان. عاد غادي شفتوا كيفاش تشحر، عاد غادي ندير العدس. العدس من طبيعة الحال كلشي كيعرف يطيبو، وكل واحد كيفاش كيدير له الطريقة ديالو. صافي، تقلى شي شوية. دابا غادي ندير الماء اللي غادي يقدر يطيب ليا داك العدس. صافي، غادي نسد عليه الطنجره. من بعد فاش حليت الطنجره زدت واحد معلقه صغيرة عامرة ديال مطيشه الحك، معلقه صغيرة. ودو اللي كيبغي الحار راني درت 2 مزود الحار. الربيع راني قطعته وخليته، ما غنديرو حتى الاخر عاد كنديرو. وهنايا غادي ندوز للشلاضه اللي غادي نصايب. درت شوية ديال الزيت ودرت شوية ديال الابزار، درت شوية ديال التحميره وواحد المعلقة صغيرة ديال la moutarde، وكنخلط مزيان. كنخلط داكشي كامل مع بعضياتو. راني درت الثومه ما شاركتهاش معكم، راه درت واحد شوية ديال الثومه. صافي، وخليته يتشرمل ودزت باش نقطع الشلاضه. كنقطع الخس، عندي هنا الخس. ومطيشه cerise هي كنقطعها. كنقطع على جوج، كاين اللي بغى يديرها بحال بالنسبة للمطيشه cerise، اللي بغى يديرها هكاك حبه يديرها، اللي معايا شي كبيرة شي شوية انا قطعتها على جوج من الاحسن. وغادي l'avocat حتى هي غادي نقطعها طريفات صغار. هي غادي نديرها طريفات صغار بحال tomate cerise. صافي، هاد la salade كيف ما قلت لكم اخوتي شاركتها مع العدس. العدس كاين اللي كيدير معاه الحوت، كاين اللي كيدير معاه، من الاحسن دير معاه غير هاد الشلاضه راها كافيه. وهنايا راني عصرت عليه شوية د الحامض باش ما يكحلش. من بعد العدس ديالي راه حليت عليه، حيدت هذوك المزاود ديال الفلفله باش ما يتفكسوش في العدس. صافي، راه طايب دابا. عاد انايا درت الربيع، عاد درت الربيع حتى الاخر. وما نقول لكمش اخوتي جا رائع، جا لذيذ بزاف. هاد الطريقة هادي جا زوين. راني ما كندير حتى شي حاجة، درت له غير الاقامة. كيف ما شاركت معكم، وشوية ديال الزيت، ديروا شوية ديال الزيت العود، كيجي رائع. صافي، هنايا راني طفيت عليه ودزت لهداك الدجاج اللي شرملت، درت ليه la chapelure. ودابا غادي ندوز باش نشحرو تا هو في المقله. صافي، درتو في المقله، غادي نشحرو. انا راه كتشوفوني كندير يدي، انا سبحان الله كنستحمل السخونيه، شي حاجة باردة اللي ما تنقدرش عليها، ماشي حاجة سخونة كنقد ندير يدي. صافي، من بعد ما طاب، راه كيف كيبان لكم، زدت هذيك l'avocat على ديك la salade اللي قطعت، زدت عليها l'avocat. وغادي نشوف الدجاج حتى هو الا برد غادي نزيدو عليها. هنايا غادي نصايب la sauce للشلاضه. بالنسبة ليا انا راه شلاضه هكاك حسن بلا la sauce، ولكن اللي بغى la sauce راه كيديرها. درت معلقه ديال la moutarde وشوية ديال الخل، وغادي نديرها بشوية ديال الزيت، وغادي ندير شوية ديال الابزار. غادي نطلع la sauce بالزيت. صافي، من بعد فاش طلعت ليا هذيك la sauce، غادي نزيد دابا شوية ديال الابزار. اللي كيبغي الابزار، اللي ما كيبغيش راه كيدير غير الخل والملحه والزيت. صافي، من بعد فاش طلعت هي هذه la sauce اللي غادي نرافقها مع ديك la salade. وداك الدجاج منين برد، دوك les brochettes منين بردو، راني زدتهم على ديك la salade من الفوق. صراحة جات رائعة، وانا كيف ما قلت لكم هكذا كافيه، لان الدجاج مشرمل déjà فيه الملحة، فيه الابزار، فيه يعني الا خلطوه مع ديك la salade راه كافي. تقدروا تزيدوا غير شوية ديال الزيت العود معاها، كتجي زوينة بزاف. وبالنسبة اللي بغى la sauce راه يقدر يدير la sauce.